السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أخواتي وأصحابي عشاق محبي طيور الزينة في مصر والوطن العربي. كل سنة وانتم طيبين ورب دايما تكونوا بخير. النهاردة يا جماعة هنتكلم عن بعض الأخطاء اللي بيقع فيها بعض الهواة والمربيين. بس يا ريت يا جماعة قبل ما نتكلم لو مشتركتش في القناة لسه أول مرة تشوفنا شرفنا بالاشتراك عشان إن شاء الله نقدر نوصل كل جديد. أول حاجة يا جماعة، أول حاجة في الأخطاء دي رقم واحد، ان انت تحط هيسيلينيوم مخصب لطيورك وهي بيضة او معاها زغاليل. يعني ما احطش هيسيلينيوم للطيور وهي معاها زغيل او هي بيضة، عشان هيسيبوا العش، هيسيبوا الزغاليل ويسيبوا البيض ويخرجوا يعملوا عش جديد وبالتالي البيض هيبوظ. رقم اتنين، ان انت تحط علاج او فيتامين في المسقى وتسيبه باليومين او اكتر، لان طالما بتحط فيتامين او علاج في الميه لازم الميه تتغسل، المسقى تتغسل كل يوم وتغير الميه، تحط دواء جديد، مينفعش تسيبه يومين. رقم تلاتة، ان انت تسيب العش زي ما هو من غير تطهير ولا تغيير نشارة ما بين العش والتاني. يعني لازم من كل عش، العش ده خلصنا، العش ده الزغيل كبرت، اطلع اشيل العش، انضف النشارة واطهر المكان وارش ولو عندي بودرة بحط بودرة احطها، لو برش اي مطهر ارش واظبط العش لعش جديد يعني. رقم أربعة، ان انت تجوز نتاية صغيرة لذكر كبير شغال، والعكس طبعا ما جوزش ذكر مش جاهز للشغل لنتاية كبيرة. رقم خمسة، ما افتحش العش كتير وطيور بيضة. طول ما طيور بيضة معاها بيض مش لازم اتني كل شوية افتح العش واقفل ابص عليهم كام بيضة النهاردة كده، لا، هي افتحه مرة واحدة، ابص على البيض اشوف البيض فيه مخصب ولا مش مخصب، بعد كده بسيبهم لحد الزغير ما تطلع بالسلامة ان شاء الله. رقم ستة، ما تأخرش في النظافة، يعني نظافة الإقفاص والمساي كل فترة كده، يعني مش ما تأخرش عن، يعني مش هجيبهم اسيبهم بالأسبوع ما انضفش مثلا، لا، المساي المفروض تتغسل كل يوم وتتغير مياه جديدة، والإقفاص طول ما تأخرش عن أسبوع. مثلا انت لو الإقفاص نضيفة ممكن تسيبها أسبوع، ما تأخرش عن أسبوع. رقم سبعة، ما شغلش الإضاءة العالية طول الوقت. طالما أنا عندي مكان بيخش نور كده مش لازم طول الوقت تاني مشغل إضاءة عالية عندهم. رقم تمانية، ما احطش وجبة البيض البقسماط للطيور واسيبها لوقت طويل اكتر من 5 ساعات مثلا، علشان بيكون باظ وبعد كده بيعمل لهم مشاكل، بيتعبهم، ممكن يعمل لهم تسمم. رقم تسعة، لو بتربي بقى في مكان مقفول مش بيدخله شمس ولا حاجة، يبقى لازم تعوض الطيور بأي فيتامين. لو بربي في مكان مقفول لازم اعوض الطيور بالفيتامين على الشمس، لازم، لان الطيور لازم الشمس تشوفها كل يوم. انت بقى ما عندكش مكان اوضه كده بيخشها الشمس، يبقى لازم تعوضهم بفيتامين تاني. رقم 10، ما شغلش طيور على طول، يعني مش طول السنه بشغلها، بس صح، يعني المفروض الطيور تريح في الصيف، الشهرين بتوع الصيف دول لازم يكون في فتره راحه كده، الطيور ترتاح وصحتها تكون كويسه، اعوضهم بقى بالتغذيه والفيتامينات. اجي بقى في موسم الشغل في اول الموسم يشتغلوا معايا يدوني انتاج كويس. رقم 11، لازم انضف الإقفاص والعشوش وأرضية المكان على طول باستمرار. يعني الإقفاص والعشوش والأرضية لازم باستمرار يكون نضاف عشان الأمراض، نتجنب أي أمراض، أي فاش، أي حشرات، نمل، نتجنب الحاجات دي كلها. رقم 12، ما احطش أدوية كتير عمال على بطال، يعني الأدوية الكتير دي ملهاش لازمة، يعني مش عمال على بطال أحط أدوية للطيور عشان تخصيب وعشان فيتامينات، لأن ده كله بيأثر على الكبد. لازم في المعقول، كل حاجة في المعقول، المعقول في كل حاجة كويس، الوسط في كل حاجة كويس. عشان الأدوية الكتير بتأثر على الكبد وده بيأثر على إنتاج الطيور وخصوبة الطيور بعد كده. رقم 13 بقى آخر حاجة، لازم ننوع في التغذية. التنويع في التغذية مهم جدا يا جماعة، لأن التنويع في الأكل مهم جدا للطيور وبيحسن من صحة الطائر، بيحسن من صحته وبيحسن من إنتاجه، وبيخلي جسم الطائر يستفيد بكل العناصر الغذائية اللي هو محتاجها. وبكده يا جماعة نكون اتكلمنا في كل النقط المهمة،
ولو في حد عنده أي سؤال يكتب لي في التعليقات وأنا هرد عليه بالحل إن شاء الله. ومتنسوش بقى لو عجبكم الفيديو اعمل لايك واشتراك في القناة علشان نستمر ونقدر إن شاء الله نوصلكم كل جديد. وكل سنة وانتم طيبين ورب دايما تكونوا بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.